مع اقتراب أعياد رأس السنة الميلادية وتوجه العالمين نحو السلام والمحبة والإنسانية والازدهار، وفي معقل بلد السلام والديمقراطية والتآخي الشعوب والعيش المشترك فرنسا، قامت يد الغدر والإرهاب للميت التركي بمتجرة جديدة في العاصمة الفرنسية باريس داخل الجمعية الثقافية الكردية أحمد كايا، والذي أدى إلى استشهاد 3 من أعضاء الجمعية وجرح 4 أشخاص. والجدير بالذكر إن هذا الهجوم العنصري وقع قبل الذكرى السنوية العاشرة لاستشهاد 3 نساء كرديات في نفس العاصمة باريس، هي سكينة جونسس ورفاقتها في 9 كانون الثاني عام 2013 اللواتي استشهدن على يد الفاشية التركية. ولم تكتفي يد الغدر، حيث تم إطلاق النار على مطعم وصالون للكرد أمام العالم أجمع، وإن دل ذلك على شيء فهو يدل على الفكر السلفي والتفكير لحكومة أردوغان لزعزعة الأمن والاستقرار والسلم الدولي من خلال فكره المقيد الأسود الإخوانجي. ونحن كاتحاد ثقافي في حركة المجتمع الديمقراطي تفدم في مقاطعة عفرين والشهباء ندين ونستنكر بأشد العبارات هذا الهجوم الإرهابي والعنصري بحق شعبنا الكردي، وكما نطالب الحكومة الفرنسية بإجراء تحقيق عادل وشفاف وتقديم الجنات إلى محكمة عادلة وتحميل الدول التركية هذه الأعمال الإرهابية. وكما نناشد هيئة الأمم المتحدة والمجلس الأمن الدولي ومنظمة حقوق الإنسان بوقف المجازر بحق الشعب الكردي على مستوى العالم. وإن المجزرة الأخيرة للدولة التركية كانت نتيجته استشهاد شاب عمره 16 عاما وجرح آخرين في قصف عشوائي في قرية تند في ناحية الشران. التعازي الحار لذوي الشهداء والشفاء العاجل للجرحانة.